سلام أزول ولا نزول. وراه تفون الفار في الغار مخبي، فوضى في العالم، العالم تحرق ومخبي درك. انا كي بان الصح تخبى. كي كان البحر calme كان يتفرعن علينا هكذا. اسرائيل كدا وكدا اقوام، وين راك يا الفار؟ مخبيه في الغار. وري شطارتك، اخرج. يا ورينا شطارتك. والفيديو تاعك مازال ما خرجتش ولا؟ باش نضحكوا شوية على بالك، والله انا مديقوتين، نحب نضحكوا شوية معاك. ضحكنا ضحكنا يا اخي، clown. كاين جديد يا تفون، هاهم لك. هاي صارت guerre في اسرائيل، هيا بين وجهك. الناس قاع تهدر، ماكرون يهدر، بايدن يهدر، الدنيا قاع تهدر، غير انت مخبي. ولا على بالك كيفاش البحر مهول، ما تعرفش تعوم، تعوم غير تبين روحك غير يكون البحر calme، تهف البرة والحمرة. قوى في المنطقة. وإسرائيل الصهيونية كدا وكدا وكدا. بين روحك ترك. هاو البلوط يصيح في إسرائيل ومع الفلسطينيين، ولا غير تبعث فيه في les messages tweet. بالك شو معناتها تويتر؟ tweet او تويتي هو، بالك شكون تويتر؟ نهضر مع البرة والحمرة. تويتر راك شوف déjà هذاك تويتر راهم داير زاوش، غير زاوش tweet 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 tweet. تويتر معناتها يدير tweet tweet توت توت، او غير يبعث توت توت. وراك يا الفار مخبي، بعثنا غير في تويتر تهدر مع وشمو الرئيس تاع فلسطين عباس. بعث له كدا واش هضر له، ما هضر معاك ما والو، تهفنا انت وانا كاع وراك مخبي. هادي سمانة ملي درت اللقاء مع البعرة والحمرة تاع les journalistes ما بنتش، واش خرجونا la vidéo. خاف والله غير بلاد ميكي، اقسم بالله. كي يقول لك بلاد ميكي ما عندها حاكمينها les Mickey، هادو les Mickey، كي les journalistes، كي الرئيس تاعكم تويتر تويتي زاوش. فاهم؟ وري روحك، وري روحك. هم يحوسوا على الوساطة، على بالك درك هم يحوسوا على الوساطة باش يسلكوا. على بالك اليهود هم يحوسوا عليك باش دير الوساطة، باش تسلك لهم الرهاينة اللي حكموهم حماس. هم يحوسوا عليك، دير لهم الوساطة، دير لهم. روح قول لهم ندير الوساطة. هيا تفونا يخرج تفرعن درك مع ولا خفت بلوط يصيح. لا غير بلاد ميكي اقسم بالله. اش تحب نقول لكم؟ ومخبي الفار في الغار. اخرج درك، خرج عند حماس ودعمهم، ولا بعد شنقريحة وصحابو يحاربوا البوار يبول عليهم كاع بلا. لا غير تحير واش تهضر على بالك. اش نقول لكم انايا؟ الزول وانا نازول. شو نقول لكم؟